يعد مشروع مجمع اسكان الفقراء من المشاريع المهمة والاستراتيجية والتي تخدم شريحة كبيرة من المواطنين، ألا وهي شريحة العوائل المتعففة، العوائل الفقيرة. المشروع يقع على محور كربلاء بابل في منطقة الإبراهيمية. المشروع يتألف من مجموعة أعمال. أولاً إنشاء 509 دار سكنية بمساحتين 150 متر مربع و120 متر مربع. يتألف الدار الواحد من غرفة ضيوف ومطبخ وصالة وغرفتي النوم وحمامات. كذلك يتألف المشروع من مباني خدمية، 4 مدارس، مركز صحي، روضة، جامع، وبنى تحتية شبكات مياه الصرف الصحي، مياه الأمطار ومياه الإسالة وكهرباء تحت الأرض. كذلك يتألف المشروع من شبكة طرق رئيسية وفرعية وأرصفة وكربستون. العمل مالتنا طبعا ضمن المواصفات العالمية وضمن الشروط الهندسية وكل ما تدخل في المختبرات الموثقة. عندنا دائرة الإشراف، دائرة المهندس اللي تتابع هذا العمل بالإضافة إلى متابعتنا، والحمد لله والشكر. نسأل من الله التوفيق أن ننجز هذه في الفترة المحددة، نسلم هذه الدور كاملة للسكن، وإن شاء الله نتمنى أن نكمل المرحلة الثانية. وهذا مشروع حيوي ومهم طبعا تستقبل باقي المحافظات إنجاز هذه المشروع في الوقت المناسب وضمن هذه المواصفات العالمية.